هلا بعلي، حياك الله. بك اكثر. شلون؟ براسي. يا اهلا وسهلا، كثير الهلا. والله عمي العزيز، كل الهلا. شنو هالزحمه هاي؟ بس المفلايه. لا صدق كذب. الله يخليك. هذا قليل بحقك. جدول عمرك. اقول لك شنو شلون عملت التدريس وياك؟ ان شاء الله مرتاح. والله الحمد لله زينة، هي صح متعبة كلش بس حلو. شوف، ماكو شيء بالدنيا سهل، كل شيء بيه صعوبة وبيه مروره. ابوك الله يرحمه بهذا اليوم هم والديك. والديك كان ياكل الحنظل صحاح، ويوم من الايام سالته قلت له حجي انت ما مجبور، تدري ايش قال لي؟ قال لي الضاق مرورة الدنيا مثلي عند الحنظل مثل العسل. الله يرحمه. الله يرحمه، راح من وقت. اكل يا اخوي، اكل واشمر الدنيا ورا ظهرك، ربك موجود هو يفرجها. شات اخويا ما ناوي تعوف الريف؟ عوف الريف وتعال يمنا الولاية. انا ارجع هناك يم ذول الشماشمه البحثية، وش قالت الفرقة وش قال الحزبي، خلي يولون ظال هنا بقاع وراس بارد ومرتاح. اقول لك هم حتى علمونا الحيطان لها اذن، هم لا يسمعونه. شو خاف من عندهم؟ هاي الرقبة ما يشيلها بس نركبها، شو تصير خل تصير. ابن عمي ترى اخوي قافل، لو تحكي وياه منا الباكر ما يقتنع، قافل فريد نوب. ايش قد حكينا وياه، ايش قد قلنا له، ايش قد هاي، ابد قافل فريد نوب وعلاوات تحاكي، بس ماكو فايده بيه. هو تاريتنا احنا من ورا اخوك كنا معدومين والله. نوب انا ما متزوج، عاد لو متزوج تاخوش. اويك. هاي سؤال مميز ما قاعد راح ولك الموت يفتر علينا وتجي تعرس. ام ميس شنو لاقي لك وحده وانا ما ادري؟ اي والله بنت عمي. من هسه من ايش الخوز زلمة. صار تدلى تدلى، يلا تريق تريق كلاوتشي.